الخير عليكم. زفيرة كويزين باتيسري. اليوم ان شاء الله نقدم لكم ان بريوش جديده. جبت ديزاغوم جدد في لابريوش ديالنا وسميتها بريوش الجزائر. الوغ جو لا غاتي اليوم بريوشه تاع اليوم. الوغ ان شاء الله نبدا. بسم الله. عندي 1 كيلو دو فارين، الفارينه كيلو فارينه. عندي هنا كاس معمر تاع لو سكر غلاس، un verre plein de sucre glace. عندي 5 cuillères à soupe de poudre de lait، 5 مغارف كبار تاع الحدا. عندي ولسينا 5 cuillères à soupe coupées en dés de beurre. عندي 5 مغارف هنايا، 5 مغارف كبار مقطعين هكذايا كما راكم تشوفوا تاع زبده. عندي هنا تانيك une cuillère et demie plein, deux cuillères pleines de levure boulangère. زوج مغارف كبار تاع خميرة البولونجي. عندي هنايا بيان سور لو زيت دو سيترون معنا. عندي ان اوف، وعندنا هنا تانيك عندي ان ياغورت سيترون مي منحاش نوزيه كامل، جوست شويه. وبيان سور عندي ريحه العاصمه المظهر ديالنا كيلي مانيفيك ويريح مليح. وعندي هنا بور لو هنايا جي 300 غرام دو. عندي حتى 300 وحتى 350 ونشوف حساب الوسمو ديالي تاع لا فارين. الي ابسوربونت معناتها ولا تشرب لي الماء مسافه ولا ما تشربش نزيد ولا زيد. نقول لكم الكيل كيفاه. نبداو بسم الله على بركه الله. الوغ باش نقول لكم دابور اليوم هنايا باش تنجح لنا هاد لا بريوش ديالنا جو في بريباري ان لوفا دابور ونخليه يخمر شويه ونعاودو نولو. هنايا جو بريباري ان لوفا. حندير خماره. عندي نص كاس تاع الماء يكون تياد، يفو با يكون بارد. وعندي لي 2 كويار سوب هادوك تاع الخميره هنايا. ونزيد 1 كويار هكذايا، جوست 1 كويار، ونخليها تخمر لي شويه. كي تخمر شويه نعاودو نخدموها. فوالا انا خليتها كنت تشوفوا هاد لي بول هادو معناتها بدات تخمر. دوكا نخليها 15 مينوت. زدت لها 1 كويار دو سوكر معاها بيان سور. نواسيها هكذا باش ما يدخلهاش الهواء باسكو الخميره ما تحبش الهواء. Je vais la laisser comme ça reposer 15 minutes de temps تخمرنا شويه ومن بعد نعاودو نولو لي زيتاب. فوالا كيما راكم تشوفوا نفتح الخميره ديالي. هاهي ما شاء الله كيفاش خمرت لنا. دوك كي خمرت لنا الخميره ديالي نزيد نخليها كلكو سكوند. باردون واش قلت واش حطيت هنايا؟ حطيت نص كاس ماء، حطيت غرفه كبيره تاع لا فارين تاع الفارينه، حطيت اوسي مغرفه تاع قهوه تاع سكر نورمال، وحطيت تانيك مغرفه كبيره تاع لا فارين. خلطتهم وغطيت عليهم. فوالا دوكا نغطي عليها 2 مينوت باك لو طون نوريكم واش حنواسي تانيت. الوغ نجيبو هذاك الماء ديالي دوكا هنا واش درت انايا؟ رميت هذيك لا بودر دو لي تاعي الحضه تاعي راني رميتها هنا. لو سكر غلاس تاعي راني رميتو تانيك هنايا. دوكا حنخلطهم هكذا. نزيد نحط الحبابيت تاعي نكسرها بسم الله، نحطها تاني في هذاك الخليطه نخلطو. نزيد نحط هاد الاسمو تاعنا 1 كويار بلان هكذايا. 1 كويار بلان ما نديرهاش كامل. 1 كويار بلان تاع الياغورت. نزيد لو زيت دو سيترون ديالي. راكم تشوفوا انا حطيت كلش في هاد لو بول ديالي تاع الماء اللي قلت فيه درت 300 غرام. الوغ نحطيت نعاود غابيدمون. قلت حطيت هنا 300 غرام تاعي تاع الماء، 300 غرام تاعي تاع الماء. حطيت اوسي حبابيت اوسي ان اوف، لو زيت دو سيترون، مبشور ليمون. درت تانيك كاس معمر تاع سكر غلاس معناتها ان فير بلان دو سكر غلاس. جي مي اوسي 1 كويار بلان تاع الياغورت معناتها مغرفه كبيره قلت لكم تاع الياغورت. دوك هنا واش نواسي؟ نزيد هذايا
الصح لاغون. هنايا هاد لابريوش درت لها لي زارون بزاف، درت زوج مغارف ديالي تاع مزهر الزينه. واش عندكم وازو؟ بسم الله. جو ميلونج تو. دونك هنايا قلت جو ميلونج تو. سا سون بون لي زارون كامل تاعي تاع لو سيترون اي سيرتو المزهر. وانا قلت لكم بلي هاد التسميه هذه سميتها هذاك تاع بريوش الجزائر، باسكو حنايا عبالكم بلي الحلوه تاعنا كامل نديروها بالمزهر. الوغ جي شونجي ان بتي بو. الوغ حنا دوكا واش نواسيو؟ جو ديباراس دابور ونعاود نولي لو ليكيد تاعي ونقول لكم واش نواسيو. عاودنا لينا لاطا ديالنا. بسم الله. انا خليتها خمرت ليه. ها هي شوفوها. بسم الله. جوست بور ان بو دو فارين، جوست ان بتي بو هكذايا. بسم الله. نحط لا فارين ديالي بلوتو لا بات ديالي كيما ما فين نقول لكم توجور لا بات تاعنا لازم تتواسى شويه ولا دي غاز. هنايا دو نوفو انغريديون معناتها مقادير جدد. هنا عندي السكر ديالي، وهنا عندي هذاك لو بوغ اللي خليته قبيله ذوبته شويه دوك تشوفوه شحال نواسي. وهنا عندي لو مول هدايا اللي عندها تاع المسكوتشو. معليش هنا كيفاش تشوفوا باش تخرجنا لا بريوش تاعنا. بسم الله. دابور الوغ جو كوب برك هاد شويه نسحقهم ونخلي هنايا لابا ديالي بوغ اوتر شوز. نعاود نطلقها هكذا مخلوهاش توجور نخلوه هنايا. بسم الله. انا نسحق غير هاد لو باطون هدايا دوكا باش تشوفوا شحال نواسي. الوغ نزلت شويه لاباط دوكا هكذا بركا توجور. الوغ ندير كاع هكذا باسكو هنايا انا جو فير ان كاري. نديرو هكذا. بسم الله. لو غولو تاعي نعاود نضربها. نسيا جوست بيدي هكذايا. فوالا. نضربها توجور ان بوتي بو باش ما تلصقناش، باسكو على بالكم بدات شابه على بات هذه الاستيكيه. كي تشوفوا لو بور دخلها كامل درنا بون فيتاج. تكون بيان ريكتانغولير من الكاري رجعوها ريكتانغولير. فوالا كتشوفوا كيفاش واسيتها. فتحوها مليحه با تخافوا زعما باسكو دوك تخمرنا تري بيان. سيرتو كي درنا لا رياكسيون شيميك هذيك تاع الخميره الاخرى و توسا. نزيدو هنايا. فوالا راني فتحتها بيان. نزيدو فتحوها بيان هنا. وعلى بالكم هكذايا تحب ليسباس. هاكو تشوفوا انا غير نطول. دوكا ها هي واش دايره لاباط ديالي. هنا شويه خشينه نزيد جيطال بيان الغلو ديالي حلال. فوالا هنا راهي واجده. راني حابه جو تجيني سوا ماشي نص كوتي دروا كبير كوتي غوش ماشي كبير. لا فوالا باش نوريكم كيفاش جاتني سوا. يفو با يكون هذا صغير على هذا ولا هكذا. دوكا هكذايا شوفوا مليح كيفاش جو فيها هكذا. بسم الله. راكم تشوفوا هذيك الزبده نواسيها كاع هكذا. نشيطها بيان الزبده ديالي. انا واش راني حابه ندير؟ انا حندير زعما كوم سي ان فو كراميل. ندير الزبده تاعي هنايا هكذا كاع لي كوتي. هكذا اي جو سوفوتر لو سكر ديالي. ريغاردي نروها باش تجينا بنينه.
فوالا هكذايا. دوكا واش نواسي جو كومونس ا رولي. دونك جو سوت دابور هنا هكذايا نرولي كامل بسم الله. جو كومونس ا رولي بيان، ماشي واحد صغيره كبير. شوفوا تبداو هكذا وتبداو تواسيو. ها فوالا تحكم لا فورم تاعها. فوالا هكذايا نجيبها بالعقل. هادو نواسيهم هكذا. فوالا لي سودي. هاد البلايص هادوما لازم تقلبوهم باش ما يبانونش. جو ريتريسي ان تي بو. هنا نجيب الموس نقطعها هنا بسم الله. الوغ نبدا بهذا يعني مواسي هنايا شباب بسم الله. انا قطعت بالعقل على بات. هاي نحطوه جوست هنا في الوسط. باردون جي با مي دو ندير شويه هكذا لا فارين هنايا وهنا. وشوفوني مليح باردون ندير بيدي. نديرو لو بور ديالي كامل من هنايا. هذاك لو بور انا واش نواسيلو نزيد ندير هذاك لو سكر باش يجيني شباب يجي كراميل كاع بارتو. فوالا دوكا نلصق ليه هذاك لو سكر كاع. هذاك السخي اني نحيتو تاع لا فارين. راني درت كاع لو سكر ولصق ليه كاع في بارو ديالي. فوالا بسم الله. دوكا نحطها هذه او ميليو هكذا. جو سوت ديجا هادوما هكذا. نزيد لا دوزيام ديالي نديرهمش كبار باسكو حيخمروا لنا. شوفوا لو فويتاج شحال شباب تاع الزبده. الوغ هنا بسم الله نبدا نحط هنا. يفو ليسي ان بو ديسباس وين يخمروا لنا. شوفوا يفو ليسي توجور ان بو ديسباس. الوغ وحده ندير دو زوج ثلاثة أربعة هاي خمسة ندير سبعة. هادو هكذا برك جوست ان تي بو نحبطهم شويه كيما راكم تشوفوا هكذا. نحبط باسكو حيخمروا ليه. شوفوا كي نحبطهم ديجا هكذا حيبداو يلصقوا ليه. هذه لا خليها باسكو شابه حط علينا بون ديزاين ومن بعد جوست ان تي بو. شحال 1 2 3 4 5 6 7. نزيد هديه لا ديرنيير. فوالا نحطها هكذايا. هذه جوست ان تي بو. الوغ لا بريوش انا كيما قلت لها بريوش الجزائر هاديه واش حنواسيلها نخليها هكذا. بون باردون هدايا يكونوا منا باش يكون سودي. فوالا مع الكوتي هذاك. هادي نخليها تخمر لي بيان. كي تشوفوا لحقت الخميره حتى لهنايا باش نجوني لونفوري. لا دوزيام بات هذيك نديروها اوتر شوز. revenons à notre brioche. ها هي لا بريوش اجواز ديالي راهي واجده بريوش الجزائر العزيزه. الوغ ها هي درت لها قلت لكم نص كاس سكر ونص كاس ما يجي شويه خاطر كوم سيرو. ترموا عليها هكذا سخونه قبل تنحوها بيان سور. باردون بيان سور. هاو لو سكر ديالي كامل كوم كراميل اللي قلت لكم درتوه في لو مول. الوغ هنا لي زاموندي فيلي ديالي بسم الله نقطع لكم بيان سور باش تشوفوا كومون الي. بسم الله هنا هكذايا. فوالا هاك لا تكستور كامل كوم لو كراميل هذا كامل. فوالا بصحتكم. بيان سور دو ما شين نقول لكم pour toutes les femmes algériennes bonne fête du 8 mars et à la prochaine recette.